عما نهى وحذر. فقال تعالى في شأن حبيبه تشريفا وتعظيما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه الأكرمين، لا سيما على البدر تمام أول ما دخل في الإسلام أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه الأكبر، وعلى سائر الأوابين الناطق بالحمد والسماء أمير المؤمنين سيدنا عمر فاز بالحوز الأوفر، وعلى جميع آيات القرآن كمثل ترتيب في لوح المنان أمير المؤمنين سيدنا عثمان بالنورين الأنور كبر الله زريعه بالنور الأزهر، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب كرم الله وجهه باليوم المعزر، وعلى الريحانتين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين صاحبي السيادة والقدر رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهم البتول سيدتنا فاطمة بنت سيدنا الرسول رضي الله تعالى عنها وأرضاها باللطف الأكبر، وعلى عميه المكرمين عند الله والناس المتطهرين من الدنس والأرجاس سيدنا حمزة وسيدنا العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى رب الجن والبشر، وعلى تمام العشرة المبشرة، وعلى سائر الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أيد المؤمنين بالخير والطاعة واتباع سنن سيد الموجودات والاجتناب عن المحدثات. اللهم عليك كلمة الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم شتت شرهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم زلزل أقدامهم، اللهم خالف بين كلمتهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم، واجعل اللهم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين، واكتب اللهم السترة والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والعصاة والمسافرين من أمة محمد أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم